انا كنشكركم بزاف بطبيعة الحال الحضور ديالكم وعلى الثقة اللي درتو فينا بطبيعة الحال، وبطبيعة الحال الثقة surtout غير شوية وكيدير بزاف، ولكن في نفس الوقت عاوتاني حنا المغاربة قد ما حنا كاين فينا واحد فيري صعيب، وفينا الناس ملي كيعرفوا قيمتك، وناس اللي فعلا عندنا الناس ذكيين صراحة، وتيثبت في بزاف المجالات صراحة. المغاربة تيحمروا وجوهنا من الكره حتى لاي حاجة اللي تتشوفهم في كاع البلدان اللي من هذه. كاين الناس حنا كنقلبوا على هذه الفئة هذه، donc هذوك الفئة اللي هي négative حنا ما نخلوش تاثر فينا باش تحرم الناس اخرين اللي هما فعلا باغيين يخدموا، ونزيدوا معاهم قدام ان شاء الله. Donc كما قلت انه الهدف ديالنا Trading Together c'est pas de vendre des formations ولا هذه، الهدف ديالنا c'est de former une équipe avec laquelle on va travailler في l'avenir ان شاء الله. Donc حنا besoin ونغيروا حتى هاد دابا كاين واحد الموجه كبيرة ديال les jeunes خلاص من هادشي ولا ديال اونلاين وكذا، اللي مشاو في ال e-commerce، اللي مشى في dropshipping في هادي وفي ال trading. Donc dernièrement في هاد les années الاخرين من 2008 تقريبا ولا هادي بدا من هذوك les crises لدابا، يعني ولا بنادم كيتلاح بزاف ال trading. ولكن للاسف كاين بزاف عاوتاني اللي كيما هضرنا كيستغلوا كيما في كاع les domaines، الناس اللي كيكون واحد من بينهم حتى انا دزت ضحية لهاد المسائل هادو، ما كايناش المعلومة وكتلقى النصب كثير par rapport الناس سميتو. وللاسف النصب ما تينتحصرش غير في انه شي واحد اللي غتخلصو directement، parce que كاين هادشي ديال l'affiliation سميتو، كتلقى اليوتيوب وكاع les social media عامرين des informations gratuites، ولكن derrière هذاك ال gratuit c'est toi le produit، وكتكون انت كيبيعوك les brokers، تيبيعوك هادي، يبيعوك صاف فوركس ولا بزاف الحوايج، وكتلقى راسك ماشي كتضيع غير هذاك سميتو، كتضيع الطاقة، كتضيع هذا في شي حاجة inutile. تيعلموك شي حوايج، وللاسف الناس ال social media اللي خدامين هما هذوك، هما اللي غتدخل تقلب على trading غيخرجوا لكم من الاولين. Donc حنا ان شاء الله نحاولوا تكون شي حاجة هذه البداية، ومازال ان شاء الله، لانني علاش انا بغيت تكون بزاف ديال الناس، يعني انا ماشي prêt باش نقدر نفورمي 1000 واحد في la fois. ان شاء الله تكون نقدروا تكون grande académie Trading Together. De toute façon c'est un projet اللي هو bien sûr ما غاديش كيف ما اي projet plan de travail ديالو راه كنبنيو على واحد 5 ans لقدام ان شاء الله، ولكن حنا بشوية بشوية دقه دقه نكونوا une équipe تخدم معنا، نقدروا نفورمو d'autres gens d'autres هادو، غنتعاونوا نديروا لغات اخرين، يكون اونلاين، يكون بزاف الحوايج، وهكذا نكبروا بشوية بشوية. وبطبيعة الحال نتمناو نخدموا ensemble في des salles، des vraies salles de trading avec des traders professionnels، responsables، disciplinés، ونشونجيو ال monde ديال هنا surtout في هذه ال jeunes وخلاص. وفرحني صراحة ملي كاين عندنا جانب نسوي، ولان المراة هي تثبت القدرات ديالها في كاع les domaines كما قلت لكم في les lives. والامل ديالي انه نكونوا كاع نخدموا كاع في des associations نحلوا بزاف المشاكل، لان للاسف كما تعرفوا ماشي غير المراة المغربية ولا العربية، حتى الاوروبية حتى الامريكية كذا تبقى ديما معرضه بالمرأة، خصوصا لا كانت رهينة الراجل ولا ك dépendante الراجل. Donc هنا كاين هذه حتى هي ابواب تقدر المراة ولو تكون اونلاين واخا تكون في اي بلاصة تقدر تخدم بلا ما تحتاج سميتو، تقدر تخدم في هذا ال domaine ديال ال trading اللي هو فعلا un domaine اللي c'est pas donné à tout le monde، c'est pas un domaine facile، mais si on arrive à réussir في هذا ال domaine راه vraiment on peut changer la vie ديالنا وديال بزاف الناس اخرين. Bonjour tout le monde, je participe à l'événement de Trading Together. C'est une formation que je recommande énormément. C'est une formation de très haut niveau, autant pour ceux qui débutent dans le trading que pour ceux qui ont de l'expérience ou qui sont avancés dans le trading. Personnellement, je viens chercher des réponses à mes questions. Je viens apporter beaucoup plus de précision et de knowledge dans les marchés financiers. Le trading, c'est vraiment un domaine où on a vraiment besoin d'être continuellement en formation et c'est ce qu'on vient chercher avec Trading Together et Monsieur Chafik. Donc on le remercie vivement et je recommande à tout le monde ou à tous ceux qui regardent cette vidéo d'aller sur le site internet et de faire un peu votre recherche. Et merci. شفيق مرساوي، أنا trader متداول professionnel، تنعيش في الإسبان، وكان كنداول بطريقة اللي هي سميتها scalping، يعني طريقه سريعة، يعني كيكون دخول وخروج rapide في الاسواق الامريكية المستقبلية. والحمد لله انا اخيرا يعني كان واحد الاقبال كبير يعني من المغاربة وهذه، وحتى بالنسبة لهذوك شركات التمويل، يعني المغاربة كيتكلاساو مزيان في الاولين ديما في هذاك ال ranking الاولاني كيخرجوا الاولين. و effectivement هاد ال formation هادي صراحة لان كان بزاف ديال المتابعين ديالي، انا عندي la chaîne français. وكان عندي واحد séminaire في la France à Paris، كاين ان شاء الله يكون فيفري في هذا. ولكن كانوا عندي بزاف ديال الطلبات ديال المغاربة ديالنا اللي كانوا من شهر 7 وما كيتسناو فيا. كنت بغا lancer une formation online وما كتبتش، كنت ن préparer فيها، وانا فضلت، ما عجبتنيش ديك la forme تكون كلها غير اونلاين، لان الهدف ديالي انا ماشي هو تكون غير تكوين هكذا ولا تبيع واحد ال formation هكذا. لا، حنا الهدف هو نكونوا، لان Trading Together هي نتداول معا. بغينا نقلب ن former واحد l'équipe، واحد الفريق مع من نقدر نتداولوا مجموعين. وهذه القضية ما يمكنش ديرها غير هكذا، غير اونلاين بوحدها، لان ضروري يكون واحد présentiel. من جهة تيكون واحد ال contact، نتعرفوا مع بعضياتنا، وهذاك الشيء déplacيت هنايا. ومن جهة اخرى تيكون حتى يطمئن لهذا الشيء. وعاد كاينه une autre partie غتكون اونلاين اللي غيكون فيها ال suivi. هذاك ال suivi، اول حاجة حنا عندي la partie هي النظرية اللي درت لهم، غيكونوا يشوفوها هما الخدمه، هاد les concepts ولا هاد المفاهيم اللي غنشوفنا اليوم وغنشوفهم اليوم وغدا ان شاء الله في هاد ال séminaire ديال كازابلانكا، غادي نعاودوا نخدموا عليهم. اول حاجة غتكون démonstration، يعني انا غادي ن trader قدامهم عن ستة المرات، يعني ستة ديال live مباشر، وهذه قليل ما تنعرفش شي واحد كيديرها اصلا. علاش؟ لان باش بنادم يطمئن، تيكون من جهه كيطمئن ان داك الشيء اللي وريتيه راه خدام، يعني يقدر ça fonctionne الا احترمتي les conditions ديالو، الشروط ديالو، كتيب منضبط. وفعلا يعني كتعطيه واحد المثال، اول حاجة تعطيه المثال، ومن طبيعة الحال كتعطيه كيطمئن من جهه، وكتخليه هذاك الاطمئنان تيولي عنده، تيخليه يخدم على هذاك الشيء، ما تيبقاش يقلب في بلاصة اخرى. حتى من الا ما خسرش، الا خسر des trades هذه، كيولي يقول لا، انا اللي ما قمتش به مزيان. وهذا هو الدور ديالنا حنا. كاين عاد ثاني شهرين ديال غتكون ان شاء الله ديال المتابعه، لان كيكون الشهر الاول غيكون فيه التصحيح ديال كاع ديال نقولوا تمارين ولا les trades اللي غياخذوا بطبيعة غير في simulation، غير في ال démo. ما يمكنش ندوزو لل réel، لان هادشي ما نديروش دابا ال réel، غير ال démo باش الواحد l'entraînement. حنا كن préparer و في l'équipe اللي نخدموا بها ان شاء الله في المستقبل، باش غيكونوا مشاريع اخرى. Trading Together c'est un grand projet ان شاء الله. غيكونوا ان شاء الله يقدروا نديروا des salles de marché. تسنوا غير ان شاء الله les autorités marocaines كيكونوا عندنا تسهيلات في هذا الاتجاه هذا. والحمد لله هاد trader راه الناس بداو تيتحطوا لي بزاف، وللاسف ان كاين بزاف ديال نقدروا نقولوا نصب واحتيال في اي مجال، ماشي في التداول. وفي نفس الوقت كاين نقص المعلومه، قليل اللي يعطيك المعلومة الصحيحه. وهذاك الشيء حنا بغينا نغيروا هذا المفهوم هذا ونجيبوا شي حاجة جديده، ونجيبوا شي حاجة اللي كتولي تعطي لنا confiance، لانك كتعيش منها من جهه، ومن جهة كتبين له، كتوري له concept، كتعطيه démonstration، كتقول ها انا خدمت قدامك اونلاين، ما عرفتش ال marché غيدير قبل direct live. ومن بعد كندوزو la pratique، نخدم معاك، كنصحح لك. وكاين le deuxième mois ولا نقولو troisième mois غيكون فيها une simulation ديال compte، غير simulation، غيكون فيها تصحيح باش نشوفوا الادارة ديال هذوك المتدربين كيفاش يقدروا يسيروا هذاك الحساب لمدة شهر، باش نقدروا نعطيهم واحد ال certificat. غيكونوا بطبيعة الحال غيكونوا الناس اللي غينجحوا، غيكونوا moyens، غيكونوا ان شاء الله يكونوا، نتمنى يكونوا بزاف اللي هما سوبر. ما تنشكش في القدرات ديال المغاربه، والحمد لله المغاربة تيبينوا القدرة ديالهم في جميع المجالات. ومن طبيعة الحال للاسف ما كاينش حتى البكالوريا راه ما كينجحش فيها 100%، ضروري. وهذا على الاقل حتى هي نتيجه، لان الانسان كيعرف راسو، اما خصو يعاود النظر في هذا سميتو ولا يشوفوا مجال اخر، لان عاوتاني التداول راه من اصعب المهن، مهنة ماشي اصعب، نقدر نقول لك اصعب مهنه، لان اللي كسب المال نقدر نقولوا السهل، ولكن هي اصعب مهنة وماشي مديوره لكل شيء من طبيعة الحال. لان الا كان انسان مثلا عنده عقلية ديال مقامر مثلا، هذا لا يصلح له التداول. يعني هذاك الشيء هذا حنا نبدلو، وهذا هو علاش حنا بغينا نديرو نشكل بواحد الشكل académique، باش تقدر حتى هذاك الانسان اللي غيدخل هذا المجال يعرف بحال ي tester راسو، يعرف راسو واش مديور، حتى لو خايف يفشل فيه يعرف راسو فشل، ما يبقاش تالف. لان كاين الناس اللي كيبداو في هذا المجال وكيبقاو فيه غارقين فيه وما عارفينش الطريق، ويبقاو يخسروا في اموال لمدة كبيرة وسنوات، وخايف شوية بشويه، ولكن تتراكم عليه، تلقاو عنده واحد 5 سنين ولا 10 سنين ديال التجربة في هذا المجال، يمشي من ال forex لل crypto لهنا لهنا، يبقى تالف من الليل اسمع اي حاجه، اي موجه ديه، وكيبقى يخسر فلوس بشكل شهري يومي وكذا وهذا، وما تنتهي في الاخر بدون تعلم ولا هذه. ويقدر يكون défaut منه، تيكون حتى هو منه بعد المرة défaut. على الاقل الا عرفتي حتى déjà انك ما مديرش هذا، راه حتى هي نتيجه. ومن طبيعة الحال الهدف ديالنا هو نكونوا الناس اللي يخدموا معنا مستقبلا. وهادشي علاش Trading Together le nom ديالها راه من الاول مديور على اننا نقلبوا الناس يدوروا معنا و une équipe اللي ان شاء الله نخدموا معاهم مستقبلا. Bonjour, c'est Mohsin Abou Bicher, 24 ans, de Marrakech. بالنسبة la formation، صراحة جات على غفله، ما كناش دايرين بحسابها. انا باقي جديد في ال domaine. تعرفنا على السي شفيق، سي كريم، بزاف تاع الدراري اللي كانوا تيعطيونا des informations على ال trading. بدينا بشوي بشوي. انا باقي جديد، تقريبا صافي 9 mois دابا باش. باش بادي في ال domaine، donc ال domaine اللي intéressé واللي قليله l'information تاعو هنا في المغرب، كي développé بزاف في les États-Unis، في l'Europe. Donc كانت occasion زوينة نتعرفوا على سي شفيق، سي كريم، نتعرفوا على الدراري تا هما اللي يلاه بادين بحالنا في هاد l'aventure اللي ممكن نقولوها. وكنتمناو انه ما تكون يتزادوا beaucoup d'informations على ال domaine في المغرب، حيت كنشوفوا ان المغرب محتاج هاد les formations باش يكون des gens اللي ممكن يطلعوا ب l'économie nationale. وكنتمنى ان شاء الله الخير للدراري كامل اللي معايا ومني انا وجبد. الصالحي. اليوم كان عندنا لقاء من اجل معرفة التداول، الدخول في عمق السوق، كنهضروا على le carnet d'ordres. Donc الاجتماع ديال اليوم كان من خلال مجموعة من التدريب كانوا قبل باش كنفهموا بعض المفاهيم البسيطة على ال DOM، على ال depth of market، نعرفوا التداول بدفتر الاوامر هو كغيره نفس التداول على الاسواق الماليه، ولكن بواحد الطريقة جديدة اللي هي ديال عمق السوق. من خلال هذه التجربة ديالنا اليوم وغدا ان شاء الله غادي نحاولوا نفهموا بعض التصرفات ديال السوق، بعض الاستراتيجيات اللي كيكونوا ناجحه، بعض الامور اللي كتساعد في فهم وقراءة السوق بطريقة اللي فيها نسبه نجاح عاليه. هذا هو الهدف الاول من الدوره الحاليه. عندنا عاوتاني واحد الجانب اخر، هو الجانب ديال السلوك والحالة الذهنية اللي كنحاولوا نقادوها بطريقة اللي غتكون احترافيه، نعرفوا راسنا فين ندخلوا، فين نخرجوا، طريقه الدخول والخروج، طريقه ديال قراءة السلوك السعري وبعض الامور الاخرى. Donc الهدف من هذا الشيء كامل هو نحاولوا نوعيو الناس ونفهموهم بواحد الطريقة جديدة كيفية قراءة السوق بطريقة مغايره. اذا في هذا المنطلق عندنا واحد الدورة تكوينيه اللي فيها يومين حضوري، كان قبل منها واحد دخول واحد المجموعة ديال تيليجرام اللي كان فيها des lives، كنا كنشرحوا بعض الامور التقنيه، امور ديال les logiciels اللي نخدموا بهم، استراتيجيات وما الى ذلك. من بعد عندنا واحد 6 ديال les lives غادي نديروهم بواحد الحساب حقيقي، تداول مباشر، وغادي يكونوا شرح ديال المفاهيم والاستراتيجيات اللي كانوا تطبقوا في الحضوري خلال هاد اليومين. اذا من هذا المنطلق حنا يعني كنعطيو واحد الدورة متكاملة فيها الجانب النظري وفيها الجانب التطبيقي اللي غادي يكون من بعد، وغادي نهيئوا المتبارين او المنافسين باش يكون عندهم واحد الحالة ذهنية مناسبة باش يتداولوا بافضل طريقه ممكنة ويحاولوا يحسنوا من الطريقة ديال المردود ديالهم وكيف اخذ يعني الارباح ديالهم بطريقة معقولة وصافيه.